الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وخاتم النبيين ورحمة الله للعالمين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعه وسار على نهجه بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم اجعل عملنا كله صالحا واجعله لوجهك خالصا ولا تجعل فيه لأحد غيرك شيئا. ثم أما بعد، أيها الأحبة الكرام، لقد بين لنا رب العالمين سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين أن الشيطان من أعداء الإنسان. إن الشيطان لكم عدو، هو من أعداء الإنسان، يسعى في إغواء الإنسان وإضلاله، ويسعى في إبعاده عن طريق ربه تبارك وتعالى بالعديد من الأساليب والحيل. يجهد نفسه حتى يكون الإنسان من أهل التعاسة في الدنيا، وحتى يكون الإنسان رفيقا له في نار جهنم، عافانا الله عز وجل وإياكم منها. يبذل الشيطان كل ما يستطيع ويقوم بجهد كبير من أجل إغواء الإنسان وإضلاله. وقد من الله عز وجل علينا بيوم عرفة، يوم عظيم مبارك يغفر الله عز وجل فيه الذنوب ويعتق الرقاب فيه من النار. ولذلك فقد كان هذا اليوم هو أغيظ يوم للشيطان وأدحر يوم للشيطان الرجيم اللعين، لما يرى من تنزل الرحمات في هذا اليوم وغفران الذنوب والسيئات. ولذلك قال نبينا صلى الله عليه وسلم: ما رؤي الشيطان يوما هو فيه أصغر ولا أدحر ولا أحقر منه يوم عرفة، لما يرى فيه من غفران الذنوب والسيئات وعتق الرقاب من النار. إن الواجب علينا أيها الأحبة الكرام أن نتنبه لكيد الشيطان بنا، فكيده ضعيف كما قال رب العالمين جل وعلا، والإنسان يستطيع أن يتغلب عليه وأن ينتصر عليه بفضل الله سبحانه وتعالى
بأن يتبع ما أمر به نبينا صلى الله عليه وسلم. الشيطان يخيم على بيوت الناس ويسعى لتحقيق العديد من الأهداف، والتي من بينها إبعادهم عن طاعة الله جل وعلا، عن الأوامر، وتزيين هذه البيوت بالملهيات والمغريات التي تبعد الناس وتجعلهم في غفلة. فهو يصنع في البيوت بيئة الغفلة. فمن بين أهدافه إبعاد الناس عن طاعة الله جل وعلا، من بين أهدافه التفرقة بين الناس، يفرق بين المرء وزوجه، بين الرجل وأخيه، وبينه وبين أمه وأبيه، وبينه وبين أولاده، وبينه وبين جيرانه وأرحامه وأقربائه وأصدقائه. فهو يفرق بين الناس، يفرق بين الناس. ولا شك أن هذه مخالفة كبيرة، لأن جميع تعاليم الإسلام تدعو إلى الترابط والتراحم، ولا تحل لمسلم أن يهجر أخاه، وتأمر المسلم بأن يكون بارا بأبيه وأمه، وتأمر المسلم بأن يحرص على أولاده وتعتبر تربيتهم ومسؤوليتهم مسؤولية من أعظم المسؤوليات التي يحاسب العبد عليها أمام الله سبحانه وتعالى. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كما دعا الإسلام إلى التراحم بين الزوج وزوجته ومراعاة حقوق الجيران، فجميع تعاليم الإسلام تدعو إلى الترابط والتراحم والتعاطف والتكاتف والتعاون على البر والتقوى. فيأتي الشيطان ويجعل من بين أهدافه أن يفرق بين الناس، فيفرق بين الرجل وزوجته، يفرق بينه وبين أولاده، وهكذا. يجعل الإنسان يتثاقل عن طاعة الله جل وعلا. ومحاربة الشيطان والتخلص من كيده أمر يسير، وقد علمنا نبينا صلى الله عليه وسلم أن الإنسان يستطيع أن يتغلب عليه بذكر الله تبارك وتعالى، بذكر الله تبارك وتعالى. فذكر الله سلاح من أعظم الأسلحة التي يتصاغر أمامها الشيطان ولا يستطيع أن يجد إلى الإنسان سبيلا. ذكر الله تبارك وتعالى بشتى أنواع الذكر وبشتى صيغ الذكر. لقد بين لنا نبينا صلى الله عليه وسلم أن الرجل إذا دخل إلى بيته فقال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، قال الشيطان لا مبيت لنا في هذا البيت. فإذا ما جلس هذا الرجل على الطعام فذكر الله على طعامه، قال الشيطان لا مبيت لنا ولا عشاء، لن يبيت في هذا البيت ولن يأكل أو يشرب. فذكر الله عند دخول البيت يمنع مبيت الشيطان فيه. ذكر الله عند تناول الطعام والشراب يمنع مشاركة الشيطان فيه، بل إن الذكر يكون حتى عند جماع الرجل لزوجته. فالرجل إذا أتى أهله فقال بسم الله اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا، إن قدر الله عز وجل بينهما مولود بارك الله عز وجل فيه. ذكر الله تبارك وتعالى عند دخول الخلاء والخروج منه. ذكر الله تبارك وتعالى عند الإقبال على النوم وعند الاستيقاظ منه. فالرجل إذا أراد أو المرأة إذا أراد الإنسان أن يدخل إلى النوم فذكر اسم الله تبارك وتعالى، فلا شك أنه يكون في حفاظة وفي حصانة من الله تبارك وتعالى تحفظه من الشيطان ومن كل ما يضره أو يؤذيه. أما إذا غفل الإنسان عن الذكر فإنه يكون فريسة سهلة لهذا الشيطان اللعين، يجعله يتكاسل عن القيام بالليل، يجعله يتكاسل عن القيام بصلاة الفجر. وقد بين نبينا صلى الله عليه وسلم
أن الشيطان يعقد على قافية الإنسان إذا هو نام 3 عقد. يقول له: عليك ليل طويل فارقد. فإذا استيقظ فذكر الله عز وجل انحلت عقدة، فإذا توضأ انحلت عقدة، فإذا صلى لله ركعتين انحلت عقده جميعها، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. دل ذلك أيها الأحبة الكرام على أن الكسل من الشيطان، يجعل الإنسان يتكاسل عن الطاعات. إذا وجد الإنسان في نفسه أنه يريد الصلاة، يريد الذكر، يريد القرآن، غير أنه يشعر بالكسل، يجد نفسه مستسلما للراحة، مستسلما للنوم، مستسلما للتسويف، فليعلم أن هذا من كيد الشيطان به، يجعله يسوف حتى ينسى فلا يقوم بهذه الطاعة أو بهذه العبادة. بل لقد قيل بأن الشيطان ربما يدخل على الرجل في أول الليل وهو يريد القيام بالليل، فيظل يمنيه بأن الليل طويل حتى يطلع عليه الصبح وهو ما صلى شيئا، يظل يسوف ويؤجل، بعد ساعة أقوم، بعد ساعتين أقوم، وهكذا حتى يطلع عليه الصبح وهو ما صلى شيئا. يجعل الإنسان يتكاسل. كثير من الناس يشكون من أنهم يمتنعون عن الصلاة، لا لأنهم لا يريدون الصلاة، ولكن لأنهم يشعرون بالكسل عن أدائها. ألا فليعلم هؤلاء أن ذلك من كيد الشيطان بهم، وأن هذا الأمر يحتاج إلى مجاهدة النفس وعدم الاستسلام لها. أن يجاهد الإنسان نفسه. إذا شعرت بالكسل أو أحس الإنسان يعني استثقال هذه الطاعة أو هذه العبادة، فليجاهد نفسه وليخالف نفسه وليعصي نفسه وليخالف هواه، وليقم ويقف بين يدي ربه تبارك وتعالى ومولاه، وليعلم أن هذا من كيد الشيطان به، وليعلم أن هذا من كيد الشيطان به. والإنسان يسهل عليه ذلك كله إذا كان صاحب هم صحيح. فالهم هو الذي يحرك الإنسان ويقود خطاه. أرأيتم أيها الأحبة الكرام لو أن طالبا يستعد لامتحان، عنده امتحان في الصباح، لا شك أيها الأحبة الكرام أن هذا الطالب سينام مهموما بالامتحان، لدرجة أنه قد لا يستطيع أن ينام، لن يعرف النوم إلى عينيه سبيلا، وحتى إذا نام فإنه سيرى في منامه لجنة الامتحان والأسئلة وورقة الإجابة وهكذا. يرى الامتحان في نومه، يؤرقه في نومه، يستيقظ قبل موعد الامتحان بوقت كافي، لا يستطيع أن ينام لأن الامتحان قد أفزعه وأقض مضجعه، فهو مهموم به. وهذا هو حال الإنسان إذا عاش مهموما بالدار الآخرة. لو أن الإنسان إذا أقبل على نومه تذكر الجنة والنار، وما في الجنة من نعيم وما في النار من عذاب، لا شك أيها الأحبة الكرام أن هذا سيفزعه في منامه، أن هذا سيفزعه في منامه، لن يستطيع أن ينام، لن يستطيع أن ينام. كان هذا هو حال سلفنا الصالح رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين. حكى لنا القرآن الكريم عن عباد الرحمن أنهم كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، تتجافى جنوبهم عن المضاجع، يدعون ربهم خوفا وطمعا. كان سلفنا الصالح رضوان الله تبارك وتعالى عليهم أجمعين إذا دخل أحدهم
إلى منامه أفزعه عذاب النار، فقام من نومه ووقف بين يدي ربه تبارك وتعالى ذاكرا مستغفرا، لأنه يعيش بهم صحيح، فهو مهموم بالدار الآخرة. وقد قال نبينا صلى الله عليه وسلم: من كانت الآخرة همه جمع الله عليه شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. من كانت الآخرة همه جمع الله عليه شمله وجعل غناه في قلبه وأتته الدنيا وهي راغمة. فالإنسان إذا عاش في الحياة الدنيا مشغولا بلقاء ربه تبارك وتعالى، مشغولا بالاستعداد لهذا اليوم، يعمل بوصية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم حين قال: إذا أصبحت فلا تنتظر المساء، وإذا أمسيت فلا تنتظر الصباح، وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. لو أن الإنسان امتثل وصية الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم في هذا الحديث لعاش بفضل الله سبحانه وتعالى مقبلا على الدار الآخرة، زاهدا في الحياة الدنيا، لأنه إذا أتى عليه الصباح يشعر نفسه بأن المساء قد لا يأتي عليه، وإذا أتى عليه المساء يشعر نفسه بأن الصباح قد لا يأتي عليه، فهذا يجعله يجهد نفسه بفضل الله عز وجل في طاعة الرحمن، ولا يجعل للشيطان إليه سبيلا. لا يستطيع الشيطان أن يلهيه بطول الأمل ولا بطول الحياة ولا بمتاع الدنيا وزينتها وزخارفها. لا يستطيع الشيطان أن يجعله يخاصم فلان وفلان ويقاطع فلان وفلان، لأن هذا العبد الذي يعيش مهموما بلقاء ربه منشغلا بالاستعداد لهذا اللقاء لن يجد في قلبه مكانا لهذه الأمراض وهذه الأعمال التي يسعى الشيطان إلى تحميل الإنسان بها. هو إنسان مشغول برضا الله تبارك وتعالى، ومن شغل نفسه بالله هان عليه كل شيء. من شغل نفسه برضا الله عليه هان عليه كل شيء. من شغل نفسه بالاستعداد للقاء الله تبارك وتعالى لم يشغل نفسه من حطام الدنيا بشيء. هو همه الأكبر كيف يرضى عنه رب العالمين جل وعلا، يعلم أنه راحل عن الدنيا لا محالة، يؤيده الله عز وجل بالإخلاص. ومن تحلى بالإخلاص لم يعرف الشيطان إلى قلبه سبيلا، بل لقد بين لنا رب العالمين جل وعلا في العديد من الآيات أن الشيطان بنفسه قد أقر واعترف بهذا، بأنه لا سبيل له إلى عباد الله المخلصين، لأنهم لن يقبلوا منه ولن يستمعوا إليه. لن يستطيع أن يزين لهم النوم والدفء، لن يستطيع أن يملأ قلوبهم بالأحقاد والضغائن، وهي وسيلة شيطانية حذرنا منها نبينا صلى الله عليه وسلم حين قال: إن الشيطان أيس أن يعبده المصلون في جزيرة العرب ولكن في التحريش بينهم. نسأل الله جل وعلا أن يحفظنا وإياكم من كيد الشيطان الرجيم، وأن يثبتنا وإياكم على طاعته، وألا يصرف قلوبنا عن طريق الحق والصراط المستقيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.